حج دما خبرات تخاتلتي اب فرنساي زتسمع عزيو محزن مسنبد زخون حدا حبريت الله እዚ ድማ እንታይ እዩ ሓደ መዋእል ዝተባሃለ መንእሰይ ሓውና ማለት እዩ ኣብ ፈረንሳይ ተቐቲሉ ከም ዝተረኸበን ቀታሊኡ እውን ስካኸ ከም ዘይተፈለጠን ሬሱ እውን ናብ ዓዲ መምለስ ቅርሺ ሲኢኑ ስካብ ከዚ ሬሱ ኣብ ፈረንሳይ ከም ዘሎን ስድሩ እውን ስካኸ ከዚ ኣብ ሶሻል ሚዲያ ኢንክሪፕትድ ቀንያ ክልተ ወርሕ ሙሉ ገይሩ ጎፋውንድም ተኸፊቱ ሞይቱ ተረኺቡ ኣብ ፍራንስ ማለት እዩ ዝሓውና መዋእል ሓውና ኣብ ገዛት ሞይቱ ተረኺቡ ሓፍቱ ሕሰቦ ሬሱ ሒዛ መስደድ ገንዘብ ተሳኢኑ سلام كم يتصنحوا كبرات تختاتلتي نقول لكم ببزلكم وسلام الرهوان داتمنى لكم نلوم دما ام بحبراو ميديا كزور كابزو علو ازيم مزرارب تزنبرو زعباتات اتن ዝተመረጻ ሒዘልኩም ቀሪበ ኣለኹ ካብኣቶም ድማ ሎሚ ብዙሓት ኣሰንቢዱን ኣደንጊጹን ኣሕዚኑን ዝወዓለ ሓድሽ ሓበሬታ ኣሎ ንሱ ድማ እንታይ እዩ ኣብ ፈረንሳይ ሓደ መዋእል ዝተባሃለ መንእሰይ ምክንያቱ ብዘይተፈለጠ መንገዲ መን ከም ዝቀተሎ ብዘይተፈለጠ መንገዲ ኣብ ገዙ ሞይቱ ከም ዝተረኸበ ተሰሚዑ ኣሎ ካብ ብተወሳኺ ድማ ሬሳ እውን ናብ ዓዱ መምለሲ ሲኢኑ ስካብ ከዚ 2 ወርሒ ሙሉእ ኣብኡ ከም ዝጸንሐ ብጣዕሚ ብዝሕዝን መንገዲ ተዛሪቦም ኣለዉ እሱ ብዝርዝር ከመይ ከም ዝኾነን ፖሊሳት ከንታይ ይብሉ ብዛዕባ ኣማውቱ ዝብል ነገር ብሓደ ኮይና ክንረይና እዚኦም እነዚኦም ዝኣምሳሰሉ መሳቕትን መዘናግዕን ቪድዮታትን ሒዘልኩም ቀሪበ ኣለኹ قدم مدبنا مجمرنا كن كبزيم زعم مسؤول مدبات مع التحجير من قرب نتا channel لايك شير سبسكرايب مقبل كيترش سكان ابزغصل مدبنا نغصل سكا كم مجمر كخوننا حدا مساقت مزناقع فيديوهات اللو اسكن سرينا نملس قصال المخبرات تختاتلتي سكا قسيل خن زي تبع عقولات حدا ملغت داويت حيز الخن مزيلو اسكا سورينا نملس بزح صبوقنا يا والد سلا زي متصن خم بعل زيا قال سلا زي متصن دين قالسي انت يخبك اخد مساسل قال نزي اسمو قطبنا بافاتي خلا حجسي كندزن دابلع خيا زخول لسات زلاس ناي سومن مغبي نعي كندزن دابلعت ابغز اخو فيلا اندا نبرت قال بزي شدش عينت اطرطر زبل كبدوس يازل حط يبل خفم في نكامعات كوينسي بزعبا خم نزي انقل دي خاب زعبا كبرت قال ما لقى لخت تزارب بجخنا خبرانا قال كل نجر اندا قبرك الله أزيل تبل أخي تحنقنا على الزبي هذا سمعتي بطعم يطرمان أقرقر يزبلنا أنا تحيا زين تحيا بك أنا السندعي قال دم بزحويش كوريا غير خلي خلندي حرق ايدلني حماق كيزارب قال كم ستاتي زمصنت فيديو تاتن كوني لديز تشايناو حرق اندلي ولا انتي قال ابز تيك توك زمصنعي كم زبق اغسرط لطرط اندابلا قال ملئين زمصن سو حلف يلكان اي قال اتسبات كتر خلخ بقى خم ملأخ وي قال بقى دك انستيخم تكبرانا بجاخن تخبرت دو قال ملخ تبلو خرق خلخ مليسو دم يفلح يا مشرع زماني أبراش اندصاي وصال مخبرات تختاتلتي اسك علم بوشع ناقا سنبت مرعا يبهالو حق ديو حقنا يترقاقصن جنست فيديورنا نملس زارس علم بوشع خا سمعي خد ناقا سنبت مرعا راس بدل سنبت هو ابي عدي أديس أبغى شراطة موتيل. داخل بلب دي خي. بلب قدفستي خير هذا كورا ولا دي أول كتامة يا. زي قد أمنا. دم جاها من لا تجرسها. دم جاها من. رسح كان بلا تاي بلا. لا كل شيء أنا لا أنت دم جاها من. بلا أديس أقول ما شاء الله ما هي تسوري كلها. بعرف عوي نعوسة يتحمل عوي معفر. عوي هذا. ولا انا عارف من اليوم رعوتي رصع دقال كلها غن حميتي وخارج دمامو انا وترصعت
دقالات حنتي تقراويتي سبق أمسب جزي حسو بلالي نامبر أنسي حسبوبا خير أخو خير تماسي كلهم لاي عندي خنير مرادي ولا حجي بزا محدبنا كسادي مهلك وقالي همزي تقبس عارف هاي كتسكن زر عارف أكالي يبزلو نفسي مسافلو أنا تاقي يزلو شو قصدي فيديو لا تزارب كخمزي تخونا لك صبغ مش عليك زعبس دس لك بقى فيديو جيركس كمزي ريكورد قد يحقي بكاميرا سدد لك راح زرا راح اخذ معه صبغ عينخي صبغ حبرخي صبغ مكي بطعمي كيف زلوا مالتي انا مخنياتو قد ما حجي اي ما عملكم نيره هون حجين بطعمي ما عبيله قال كل عالم فليتيو مس ليبياويان مس جرمناويان مس طليان بغيات راينا بزبصحنا خجرمكي ها ግን ናይ ባሓቂ ስእሊ ክፅቡቕ ኣሎ ፅቡቕ ሽወደንካ አይ ሓደ ፅቡቕ ክስታይ ፅቡቕ ቦታ ክሕስክ ዘለኺ زحبس يبتعمي أنا بتعمي بلا كل قطة حقيسة تزقبر كليكا بتعمي ما ترى زولا بكا بتعمي سي أبصارات تزقبر كليسي متحبارك بتعمي زحبسني نايبحكي يوهانا حبتي أبيدو مرايو كاميرا قد شاو تراح يوهانا حبتي زربات نوي حقا ما انت زربا يكيرك يا رأس غانا كلها نقول سبت فلالي نايكات نقرز لها من أنا نسخة على خوا ورينيا كلها تمت نسخة ساعة وانا تفعل عليكم دخلوا النوم ما انت زربا يكيرك تفعل لنا متناقركوس سوال اسمع كده نمنتاي كل سب كابز حقوس كابز قبلك خلو زفات وقاعي مسلك زي حزلي زفات وقاعي مسلك خمس قبلك خلو كل سب كابز حقوس نمنتاي قريت حياتي كان نفس النبر يا زين ملس كل سب كابز حقوس لي انا غمزل له عشان مش انت كم تقول كفلت الى امرأة انا ونزدلك خاي مسلك مش تبكع كان حماتا بعليك من لالكي ارجي هذا حركت وعد هذا توقع هذا شايفه بلاي سبورتي هذا سبورتي جيم مرات قبل لا تقولوا لي معي بلاي سبورت رايت هذا عند متاعه اريبيو كم تبينو ولا بلد ارجع بالي نقبرته انا سيد ذلو تقدر دلغ ايه بدت هذه قبرك بدت نفرعني تقدر دلغ من قبل بدي اوصل دلغان ليش هذا له بيبي بتعمل شيء ولا علو بايدر دلغ حبيبي بمقصال دما خبرات تخطاتلتي اسكا ناي درينو ناي ميكين فقري خزو نقصيلو لوس كفيديوهات ترينا نملس ايشي وجه تسفاي سب الى السبال عثر كيغبكي حريم نديرو بقي حاتو وزني حلاوه كيغبكي ثاني حتموه عبد الشغال عبد المشعري كان واقع بمن تعبدري ايغني خبوخا تقامري ايغني لك تقامري شويت تقام صبرنا فاسنا ميكون العوالد عدنا تبكي للدربنا درفا وبحسن عيد صارفا وعلمي لي تغلبالي عبد الشغال مساي وعلي ولا أوزنا جرمني يكون ولا أوزنا إنجليزي يكون راح أوز شغل مساي واحد تسمعني يا أخي ديل وعلمي لي تغلبالي عقربا مساي وعلي تسعدنا نبت عمر طيلة تكبرين كل
أنا جنس ساعة كوي بخنيرني فلتي خو كمان دي هما مورال دو مورال ما نينو أنا مالت كو سعسعي تيخل مورال جن مي تخلتي هم سعسعي تخل يبقى يبلك له هم تليله ما دس يبلن بل ولا شاوري بايدي هم تصدق أو شاور ولا سبيكر زاني اشتي حياتي شاور كحسات الله همزنا تسسنا اللي شاورس بيني عادي كاوخ سعسعي تيخل هاي توليز صبوا يطعنا تعنا ما تعناي راي أقاوز عدنا أريهم دروت بس حديرهم بخورو لمن تعمل خونة تفلت دخي أقاوز نيرمس تبس حديرهم بخورو حساساتكم أنا خباق ناتو أسقى حدير سمكن بخورو شو الخير مريم درا تبس حديرهم بخورو حلو حديرك كتك الحدرة يا وسقي قلي أمكتالو ኣብ መወዳእታ ድማ ክቡራት ተኸታተልቲ ኣብ ፈለማ ከም ዝገለጽኽዎ ኣብ ፈረንሳይ ዝሞተ መናእሰይ ምክንያቱ መን ከም ዝቐተሎ ብዘይተፈለጠ መንገዲ ከም ዝሞተ ተሰሚዑ ኣሎ እስከ እቲ ቪድዮ ሪና ንመለስ ሕጂ ድማ ክቡራት ተኸታተልቲ ኣብ ፈረንሳይ ዝተሰምዐ ኣዝዩ መሕዘንን መሰንበዲ ዝኾነ ሓደ ሓበሬታ ኣሎ እዚ ድማ እንታይ እዩ ሓደ መዋእል ዝተባሃለ መንእሰይ ሓውና ማለት እዩ ኣብ ፈረንሳይ ተቐቲሉ ከም ዝተረኸበን ቀታሊኡ እውን እስካብ ከም ዘይተፈለጠን ሬስኡ እውን ናብ ዓዲ መምለሲ ቅርሺ ሲኢኑ እስካብ ከዚ ሬስኡ ኣብ ፈረንሳይ ከም ዘሎን ስድርኡ እውን እስካብ ከዚ ናዩ ሬሳ ንምቕባል ከም ዝጽበዩ ዘለዎ ሓንቲ ሓፍትና ሒዛትልና መፅያ ኣላ እስከ እቲ ቪድዮ ሪና ንመለስ ሬሳ ክልተ ወርሒ ክጸንሕ ሬሳስ ክልተ ወርሒ ክጸንሕ السجانس كل تورح ختصنع كي تقبره إيماجن حسابه حواتي لما لا علم تبصه زي ما الاختناع خميا أوشتن أبدا جندلهم بملوكم أب أفريقيا أبدا جندلهم بايقريتا حواتي بيجوهم شربولو غمتين التخالق لساعة سعيسن كمون زهونا مسحق نجار نشاركون بلا نوعل التبت عمي إمبورتانت مالتي إذا خمسة بوست خنبل كلنا نسي أقداسي تعاقم زلوا يحجز تعاقم زي بقوله أني شير جيرو نقول سبب صح مالتي عواتي إذا نفسنا لو ملا تصبح نجهون أكتبلنا عج أنا كل سبب زخونه هيوت مالتي بتعمل تحزن تاريخنا إذا حونا أب سوشيال ميديا إنكريت كتير كنا كل التور حملو جيرو قفاوند من تخفيتو مويتو ترخبو أخ فرانس مالتي إذا حونا ما هو الحونا أبجزات مويتو ترخبو حفتو حسبو رئيسو حيزا مسدد جنزب تسائنو رئيساني حوا حيزا كبدا حقيفات حدرا لا سدرابيت كأبصيحوهم إذا حزن زي السود راح كي أخلكا كي أخلو أبو عمتي يجيرو خاد السواق مالتي كمون حفتو حممتي أبتر كلاتو نايز جزازي شجرن سببان إيماجن حسبو السوق أخلوم كأني زودهم حجي أب فرانس مالتي مويتو ترخيبو مباركس كبرات تخطاتلتي فيديو كم زرعهم እቲ መዋእል ዝተባሃለ መንእሰይ እስካብ ከዚ ናብ ዓዱ መምለሲ ቅርሺ ሲኢኑ ሬስኡ ኣብ ፈረንሳይ ዘሎ ካብ ብተወሳኺ ናብ ፈረንሳይ ፖሊስ ኮሚሽን እውን መን ከም ዝቐተሎ ክሳብ ከዚ ኣይተፈለጠን ክብል ተዛሪቡ እዩ መዋእል ኣብ መደቀሲኡ ወይ ድማ ኣብ ገዝኡ እዩ ሞይቱ ተረኺቡ ማለት እዩ እንታይ ኮይኑ መን ከም ዝቐተሎ ክሳብ ከዚ ኣይተፈለጠን እዩ ማለት እዩ ስድሩ እውን እስካብ ከዚ ተሻቂሎም እዮም ዘለው ቢያንስ ሬስኡ እንኳን ክቕበሉ ኣይከኣሉን እዮም ማለት እዩ ስለዚ ተኸታተልቲ ብትኽእልዎ መጠን ናብታ ናይ ፌስቡክ ኣካውንት እንዳኸድኩም ትኽእልዎ ዓቕምኩም ንክትሕግዝዎን ሬስኡ ናብ ዓዱ ተመሊሱ ንክቕበር ብኽብርን ንክትሕግዝዎ ንሓትት ማለት እዩ ባርክስ ክቡራት ተኸታተልቲ እቲ መደብ ከም ዝረኣኹምዎ እዩ እንድሕር ዳኣ እቲ ቪድዮ ተመችኩም ላይክ ሼር ሰብስክራይብ ምግባር ከይትርስዑ ብቐጻሊ ቪድዮ እስካዕ ንራኸብ ሰላም ኩኑ